تعالوا ويانا خلينا نتعرف على الضيف مالتنا لهاي الليلة، الوسيم الفنان علي يوسف. تفضل. يا هلا ريوني. نورتني. حبيبي. نورتني أنت حبيبي. النور. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون تفضل، اخبارك؟ تفضل، أخبارك براحتك. يا حبيبي. شلونك؟ شو اخبارك؟ مشتاق لك. الله يخليك. قول وجهك. اشتاق لك العافية. يا حبيبي. اول شيء خلينا نسحب صوره مع بعض. يلا. يلا حتى نبلش ال mix مالتنا. حبيبي شكرا جزيلا. دز لي ورا البرنامج هاي الصورة. اكيد راح ادز لك اياها، وممكن هناك بعدين راح نسوي snap انا وياك. احتمال نمكسها. لازم. اهلا وسهلا بك حبيبي علاء. وبيك يا حبيبي يا ريان. نورتني ونورت استوديو ريان ماكس. انت منور وجميل. الله والاستوديو مالك اجمل. تسلم لي. واليوم راح نمكس هواي شغلات حلوة. ان شاء الله يا رب.